ازيكم يا شباب، واهلا بيكم في حلقه جديده في قناه مراجعه في السخان. ودي حلقه مش مهم تسمعها. وقبل ما نبدا الحلقه حابب اقول ان تصل متاخرا خير من ان لا تصل ابدا. عارف ان الفيلم اتحرق من ناس كتير، بس في كلام كان لازم اقوله. نخش في الموضوع على طول. الفيلم بيتكلم عن باربي وكين اللي عايشين اجمل فترات حياتهم في عالم باربي الملون والمثالي، ولكن مع الوقت بيكتشفوا ان باربي مش مثاليه، وعندها مشاعر زيها زي البشر العاديين، زي الحزن والخوف. بالنسبه لهم ما ينفعش يكون شخصيه باربي المثاليه عندها المشاعر دي، وده كان السبب في انها تطرد من العالم المثالي وتروح لعالم البشر وتعيش وتكتشف مميزات وعيوب الحياه وسط البشر. الفيلم عمل ارقام قياسيه كتيره جدا، ابرزها انه اكتر فيلم عمل مشاهدات على منصه ليتر بوكس، وغير انها اول مخرجه ست في التاريخ الفيلم بتاعها يكسر حاجز المليار دولار. وطبعا نجوم الفيلم يتحسب لهم اول مليار يكسروه في تاريخهم، وفي ارقام تانية كتيره جدا لسه الفيلم بيكسرها. لكن لما نتكلم عن الفيلم فنيا هنروح لنقطه تانية، واكيد اغلب اللي شافوا الفيلم هيقف معايا في النقطه دي. خلونا نرجع للتريلر بتاع الفيلم، لان وقت التريلر لقينا العالم الوردي بتاع باربي والفيلم البسيط والجميل اللي فكرته واضحه وسهله وموجهه للاطفال. بس صدقني الكلام ده ما حصلش، والدعايه كلها كانت كذب، لانه ظهر الفيلم يبان عادي وبعيد عن الاجندات ودعم الاقليات، لكن في الحقيقه الفيلم كان جواه اجندات كفيله انها تغير تفكير شخص بالغ، ما بالك لو كان طفل صغير. الفيلم 90% منه قايم على فكره ان الستات احسن من الرجاله، وانهم مش محتاجين الرجاله في حياتهم. وعشان تفهم قصدي اكتر واللي انا عايز اوصله لك، هو ان الفيلم احداثه بتدور في عالمين. العالم الاول عالم باربي المثالي الوردي الجميل، والعالم الثاني عالم البشر، العالم بتاعنا العالم الطبيعي. بس الفرق انك هتلاقي الراجل في عالم باربي مهمش ومالوش اي لازمه وطالع عينه، ساعي حقير عويل كلب ذليل مالكش لازمه. انما في العالم الحقيقي هتلاقيه متوحش وهو اللي بيسيطر على العالم كله. يمكن من اكتر الحاجات اللي عجبتني هو اداء مارك روبي وراين جوسلينج، خصوصا في اللقطات الدراميه، زائد ان اغاني الفيلم عجبتني جدا، واكترهم اغنيه ام جاست كين. المنتجين بتوع الفيلم كانوا اذكياء جدا، لان فيلم ما فيهوش سيناريو اصلا ولا قصه ولا حتى ممتع، اللي هو بصراحه كده فيلم ممل جدا، فيلم فاضي وبسيط وسطحي، ومحطوط فيه شويه كلام سطحي من اللي بيتقالوا في فيديوهات النسويات على التيك توك. للاسف مفيش حاجه كتير ممكن اتكلم عنها، علشان كده الحلقه هتكون صغيره، لكن انا هسلط الضوء على اهم نقطه في الفيلم ده، وهو ليه المنتجين بتوع الفيلم كانوا اذكياء. ببساطه لانهم دفعوا دولار واحد على الافكار بتاعه الفيلم، ولكن في المقابل قدروا يحققوا ارباح وهميه ومكاسب اعلانيه وترند تيك توك لفتره طويله جدا، وحفلات وايفنتات وميك اب باربي وانا بلبس زي باربي ولوك باربي، وكل ده كان مكاسب لصالح الفيلم. لكن الفيلم لو كان فلسفي وفيه دراما وبيتكلم عن تاريخ اللعبه وانتشارها وازاي بقت مشهوره في العالم كله، عمره ما كان هيحقق النجاح ده. فيلم تجاري بحت بيعتمد على تاريخ اللعبه واداء راين جوسلينج ومارجو روبي، اللي كانوا السبب في ان الواحد يكمل الفيلم للاخر. لو انت وصلت للحظه دي في الفيديو ما تنساش تعمل فولو لايك وتشترك في القناه، ولو عندك اي سؤال تقدر تسيبه تحت في الكومنت، ولو في فيلم او مسلسل حابين نعمل عنه مراجعه قول برضه في الكومنت. وتقييم الفيلم هو 5 من 10. وبس كده، اشوفكم في حلقه جديده، سلام.